شفت بزاف، ولكن هذه اول مرة نشوف فيها هجوم كيستغل الفضول قبل ما يستغل الثغرات. كاينه واحد التقنية السمية ديالها ClickFix. تخيلوا معايا فتحوا الرابط ديال شي موقع وطلع لكم شاشة التحديث ديال ويندوز، الشاشة كاملة زرقاء والتحديث كيت installa، كلشي واقعي. ولكن هذا راه غير قالب، حيت ملي غادي يكمل هذا التحديث غادي يعطيكم واحد الجملة اللي عادة ما كتكونش من بعد التحديث. كيطلب منكم الضغط على Windows R وتحطوا واحد الكود. الكود تنسخ قبل ما تعرفوا، وملي كديروا هذه العملية كتبدا واحد الروينه كبيرة ديال عمليات التحميل وتثبيت و injections. ويندوز عمرها ما غادي تطلب منكم تلصقوا اوامر ف Run، وال captcha عمرها ما غادي تقول لك دير Windows R. هذا الهجوم كيضرب فين كيدوز الامن كامل، عينيكم وصباعكم. بلا ما ديروا فيها خبراء، اذا شفتوا شي موقع كيطلب منكم تكليكيو على Windows R سدوه وهربوا.